كتب فيها القصائد ووقف على أطلالها، صدح لها بحبه غير آبه بزوجها الخليفة. دخل غرفة نومها في قصر الخلافة متحديا عيون الحرس وسيوفهم، فكانت نهايته أن دفن حيا في صندوق، وهي ماتت حزنا عليه أمام مدفنه. ورغم ذلك لم تكن المرأة الوحيدة في حياته وقلبه. وضاح اليمن وأم البنين، قصيدة أشعلت الفتنة. لا يحمل العبد منا فوق طاقته، ونحن نحمل ما لا تحمل القلع. منا الأنات وبعض القوم يحبسنا، إنا بطاء وفي إبطائنا سرع. ما لك وضاح، ما لك وضاح دائم الغزل، ألست تخشى تقارب الأجل؟ صل لذي العرش واتخذ قدما، تنجيك يوم العثار والزلل. قصيدة بث وضاح اليمن بها حبه وشوقه لأم البنين التي تربى معها ونشأ بينهما حب ومودة، لكنها حين بلغت الصبا حجبوها عنه وأبعدوها ليزداد حبه لها وتعلقه بها. وزاد من مأساته أن الوليد بن عبد الملك لمحها أثناء الحج، وكانت معروفة بأنها أجمل نساء عصرها، فوقع الخليفة في حبها وخطبها وتزوجها، ثم عاد بها إلى الشام. جن جنون العاشق وضاح وطار عقله مع حبيبته، وكان ينتظر أن يراها أو يجتمع بها، حتى عادت ذات يوم في زيارة مع زوجها الخليفة للحج، فاجتمعت بوضاح هناك، والذي قال بها الأبيات: حتى ما نكتم حزننا حتى ما، وعلام نستبقي الدموع علاما. إن الذي بي قد تفاقم واعتلى، ونما وزاد وأورث الأسقاما. قد أصبحت أم البنين مريضة، نخشى ونشفق أن يكون حماما. يا رب متعني بطول بقائها، واجبر بها الأرامل والأيتاما، واجبر بها الرجل الغريب بأرضها، قد فارق الأخوال والأعماما. ولما سمعتها أطربت بها واستحسنت شعر وضاح، وطلبت منه أن يلحق بها للشام، واعدة إياه بالرفعة وأن تقربه من زوجها الخليفة. وهذا ما حصل حين استخدم وضاح الشعر وسيلة للتقرب من الخليفة، فبات شاعر البلاط، بل وحظي بصداقة الخليفة ومجالسته، وكان يستغل كل فرصة ليدخل غرفة أم البنين ويجلسان معا. عاشق مدفون حيا في صندوق. ذات يوم أرسل الخليفة أحد خدمه محملا بالجواهر والهدايا لزوجته أم البنين، وحين دخل جناحها وجد عندها وضاح اليمن، فأخذت منه ما أحضر ونهرته وطردته متذرعة بأنه لم يطلب الإذن بالدخول. نقم الخادم على زوجة سيده وأضمر لها في نفسه الشر، فوشى بها للخليفة وبوضاح الذي لمحه وهو يختبئ في أحد صناديق أم البنين بمخدعها. ولما سمع الخليفة القصة أسرع لجناح زوجته، فدخل وجلس على الصندوق الذي وصفه له الخادم، وصار يغازل زوجته ويتقرب منها، ثم طلب منها أن تهديه الصندوق الذي يجلس عليه. وبعد ارتباك ومحاولة التهرب وافقت الزوجة على مضض خوفا من أن يكشف أمرها، فنادى الخليفة بالخدم لحمل الصندوق، وخرج به من القصر إلى مكان خال، ثم أمرهما بحفر حفرة كبيرة جدا، ووقف أمام الصندوق وهو يدفن داخل الحفرة وصاح قائلا: قد بلغنا عنك أمر، فإن كان صحيحا فها نحن نكافئك بما تستحق، وإن كان خاطئا فما ندفن الآن إلا الخشب. ثم ظل واقفا حتى دفن الصندوق كله تحت التراب. ماتت على الأطلال. لم يواجه الخليفة زوجته خوف الفضيحة وكتم قصتها، حتى أنه قبل أن يتوجه لغرفتها قتل الخادم الذي وشى له بها، لكن حالها تغير بعد ذلك اليوم، وبدت حزينة مكتئبة،
فهجرها وافترق عنها. ثم قيل إنها كانت تذهب لمكان دفن الصندوق كل ليلة تبكي بجواره حتى وجدت ميتة قربه من الحزن. رغم أن وضاح اليمن دفع حياته ثمنا لحبها، إلا أن أم البنين لم تكن المرأة الوحيدة في حياة وضاح، فقد كانت حياته حافلة بنساء كثيرات عاش معهن قصصا عاطفية ونظم فيهن الشعر، منهن روضة بنت عمرو من كندة التي نظم فيها أبياتا عذبة من الغزل والحب. قال في بعضها: يا روضة الوضاح قد عنيت وضاح اليمن، فاسقي خليلك من شراب لم يكدره الدرن، الريح ريح سفرجل والطعم طعم سلاف دن، إني تهيجني إليك حمامتان على فنن.